السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم قناة عبد الرؤوف. كما عودتكم دايما فيديو جديد ووصفة جديدة على قناتي. اليوم جبت لكم الوصفة تاع البوزلوف، درتها لكم كغاسة. هذا البوزلوف يجي بنين بزاف على هذه الطريقة. اذا مازال ما طيبين البوزلوف تاعك تاع العيد غير جربيه لي بهذه الطريقة، يعني اذا جربتيها خطرة راح تعتمديها في حياتك وراح يجيك بنين بنين بالبزاف مع هذيك لاصوص الخاسرة، راح يجيك من اروع ما يكون. وقبل ما نبداو في الفيديو ما تنسونيش خواتاتي بالجيم والاشتراك للقناه وجزاكم الله كل خير. نبداو بسم الله بالطريقه تاع الطياب نتاعها. هنايا كنت البوزلوف تاعي كنت شوطته وقلعت منه هذاك الشعر اللي يجي فيه وغسلناه كامل. هنايا كنت درت الراس كامل قلعت منه المخ ودرت ربعة تاع الكرعين ودرت عليه الماء ودرت عليه الثوم وزيدي ديري له طرونش تاع القارص وديري له ثاني الرند. بالنسبه لي انا قفلت عليه في الكيكوطه باه يطيب لي غايه. وهنايا بعد ما طاب معايا تصيب اللحم نتاعك بعد على العظم، يعني كما يقولوا تفسخ اللحم على العظم، وكي تدخلي فيه الخدمه تلقايه طايب. ولاصوص تاعها ما تقيسوهاش راح نحتاجوها من بعدها. هنا البوزلوف قلت لكم راح نديرها معكم كغاسه، يعني قليت لها قيس 2 مقالي تاع البطاطا، والبطاطا تاعي كنت قطعتها بالطول كما راكم تشوفوا. هنا نروح للطريقه تاع التمريق تاع البوزلوف. هنا عندي توابل، عندي فلفله حمراء، عندي الحرور، عندي راس الحانوت، الملح والقرفه والكرويه والكمون والرند. هادو هما التوابل اللي راح نحتاجهم اليوم في البوزلوف تاعي. وهنا عندي قيس حبه تاع طماطم كبيره، وعندي قيس مغرف تاني مملوءه جيدا تاع طماطم تاع القوطي ولا طماطم المصبره، راح نحتاجو منها مغرف كبيره. وهنا عندي الحمص انا كان عندي طايب. كما نتوما تقدروا من طيبوا البوزلوف تقدروا طيبوا معاه الحمص وتصفوه من بعده، توخري الحمص بجهه وتوخري البوزلوف تقطعيه على جهه. وهنا عندي قيس حبه تاع بصله كبيره ثاني مرحيه. وهنا البوزلوف تاعي ما درتهاش كامل، قسمتها على زوج. وشوفوا لي البوزلوف كي تقطعوا كيفاش تخلوه، يعني خلوه طرف شويه كبار ملاح، ما تقطعوش على قطع تكون صغيره بالبزاف باكي نحطوه من فوق البطاطا وكامل يجي باين. غير اعتمدوا لي هذه الوصفه تاع البوزلوف كما يقول لكم خبوها في عينيكم، واللي يبغي البوزلوف غير يجربه على هذه الطريقه. وهنا كما قلت لكم هذيك المرقه اللي طاف فيها البوزلوف ما تقيسوهاش، صفوها خاطر تجي فيها هذيك العظومه ويجي فيها، صفوها وخلوها على جهه نستحقوها من بعد ونمرقوا بها. حنا نجيب الكيكوطه نتاعي ونحط فيها حبه تاع البصله هذيك اللي كنا رحيناها من قبل، تبغي ترحيها بالاشوار تبغي ترحيها بالرحم، ونضيفوا عليها الزيت حاولوا ما تكثروش غير قيس ما يتقلى لكم البصله برك، لاخاطش كيما نعرفوا حنايا البوزلوف تاعنا يجيك شغل ميدم ويجي فيه يجي مشحم. الزيت هذيك المرقه اللي طاف فيها تاني مام هو طلق فيها ليدم، يعني حاولوا ما تكثروش الزيت بزاف غير قيس ما يتقلى لكم البصل وصاي. وراح نضيف هذوك 3 ورقات تاع الرند اللي ديجا كنت شللتهم من قبل. ولازم عليكم البصل تاعكم تقلوها يا عاد باش تروحوا تزيدوا تضيفوا له صوالح الاخرين. هنايا بعد ما قليت البصل تاعي عاد باش رحت زدت له طماطم تاع القوطي وزدت له ديك الحبه تاع الطماطم المرحيه. انا بالنسبه للطماطم هنا كانت عندي كونجلي، وحتى هي لازم تتقلى مليح عاد باش تضيفي لها المكونات الاخرين، كشغل لازم تقلي لها ديك الحموضه نتاعها. كما نعرفوا احنا الطماطم تجي حامضه. نروحو نزيدو نضيفو عليها الحمص، الكميه تاع الحمص تتحكمي فيها، اذا تبغي بزاف ضيفي ولا تبغي قل قليه. كما قلت لكم الحمص يكون عندكم طايب ولا طيبيه مع البوزلوف وصفيه. وهنا راح نزيد نضيف التوابل. بعد ما ضفت التوابل انا عندي ما نقليهم شيء بالخبز، رحت قصت عليهم هذاك البوزلوف اللي كنت قطعته ومباشرة ونبدا نمرق بهذيك المرقه اللي قلت لكم عليها تاع البوزلوف اللي طاب فيها الاولى. نضيف منها 3 تاع الكيسان، ضفت الكاس الاول وهذا الكاس الزاوج، وراح نزيد نضيف الكاس الثالث. وما تزيدوش تكثروا اكثر من 3 كيسان لاخاطش هو اصلا كل شيء طايب فيها، يعني غير قسمه داك الطماطم وكامل، يعني قسمه لاصوص تاعك تختار برك ونقفلوا عليها الكيكوطه. وكي طيب معايا ديجا نكون ستفت البطاطا تاعي في البلان، وتكون البوزلوف تاعي وتلكم لاصوص تاعي غير قسمه تختار معاكم. هنا لاصوص تاعي كتختارت. شوفوا لي الله يبارك هذيك المرقه كيفاه جات تاع البوزلوف. وهنايا راح قلت لكم نديرها كغاس استفتح فوق هذيك البطاطا. وهنايا راح نفرغه كامل وندخلوه في الفرن يطيب، ونديروا له الفرماج. بالنسبه للفرماج اللي عندك ديريه، ما ديريش غير فرماج الرابي وصاي، ديري غير فرماج تاع المثلثات ولا تاع البيدو، هادو اللي يجوا فيه بنان ويقعدوا هكا طريين من فوقه.
وهنايا في الاخير كان طاب معايا الطبق تاعي تاع البوزلوف. هذا الطبق تاع البوزلوف يجي بزاف بنين مع هذيك لاصوص الله يبارك، تجي معسله وتجي خاطره وتجي بالنسهه بنع. قلت لكم اللي يبغوا هذا الطبق تاع البوزلوف غير يجربه على هذه الطريقه. واللي وصل معايا لهذه المرحله من الفيديو ما تنسونيش خواتاتي بالجيم للقناه والاشتراك، وجزاكم الله كل خير، وبارطاجوا القناه تاعي مع احبابكم واصدقائكم باه كامل تستفادوا. مازال راح نزيد ندير معاكم وصفات اخرين ووصفات جدد، واللي بغات كاش وصفات كتب لي في التعليقات وباذن الله نحطها لها في القناه تاعي. وما من اللي جربت وصفه من الوصفات تكتب لي في التعليقات بنعرفكم بلي راكم تجربوا الوصفات. وهنا وصلت معكم لاخر فيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في وصفات جدد وروتينات جدد. سلام.